دونك غادي تبقى ليا y b كتكتب sous forme y b égale q fois exponentielle alpha x. بما أن ألفا كتساوي 0 دونك غادي تبقى ليا y b كتساوي q. وغادي ندير ليدونتيفيكاسيون. q شنو هو الدوغري ديالها؟ نقلبو على الدوغري ديال q نشوفو p عندي الدوغري ديالها هو 2 دونك q حتى هي الدوغري ديالها كيساوي 2 دونك q غادي تكتب sous forme de ax au carré plus bx plus c. غادي نديرو داكشي اللي كنا كنديرو في البروميي اوردر. كدير ليدونتيفيكاسيون كتحسب y سكون عندك كتعوض هنا كتحسب هاد y b هادي كتحسبها كديرها y سكون موان y est égal à plutôt x au carré plus 1 وصافي. كنديرو ليدونتيفيكاسيون كنقلبو على ال a و ال b و ال c وكنعوضو. هنا لقينا بلي a كتساوي موان 1 b كتساوي 0 و c كتساوي موان 3 دونك بما أن q كتساوي ax au carré plus bx plus c alors a هي موان 3 لا هي موان 1 هي موان x au carré b كتساوي 0 c كتساوي موان 3 دونك موان x au carré موان 3 هي هادي. دونك فينالمون كنكتبو لي سوليوشن هي y h لي سوليوشن جينيرال هي y h plus y b كتساوي داك العجب اللي لقينا في الأول زائد هاد العجب اللي لقينا في الثاني. واضحة؟ شكون هي s؟ s رحاب هي هادي هاهي هي هادي هاد x أس s وكما قلت s كنحددوها à partir de alpha. alpha كنشوفوها واش غاسين إلا ما كانتش غاسين s كتساوي 0 إلا كانت غاسين simple s كتساوي 1 إلا كانت غاسين double s كتساوي 2. فهمتي دابا رحاب الآخرين؟ إلا كانت شي question الفا هي واحد الرقم كيكون في الاكسبونونسيال كي ديجا هو اللي كيعطيها لك في ليكواسيون. دابا هنا في هاد ليكواسيون هادي خرجت كانت عندنا الفا كتساوي 0 علاش حيتاش السكوند بغا عندي هو اكس او كاري بلس 1 فين هو الاكسبونونسيال ما كاينش الاكسبونونسيال دونك الحاله الوحيده ان الاكسبونونسيال يكون كيساوي فيها واحد هي فاش تكون الاكسبوزون اللي فيها يكون كيساوي 0. اوكي واضحه اوكي. دونك ندوز الرابعه. دونك ما غاديش ندير الخامسه حيت راه بحال الرابعه تقريبا وغير ردوا البال هنا عندي اكسبونونسيال موان اكس هنا عندي اكسبونونسيال اكس يعني بلا ما نعاود نديرها نمشي نيشان غادي ندير هاد 4 ندوز ل7 ان شاء الله. وهنا غادي ندخلو المهم بلا ما نحرق لي زيتاب حتى نوصلو ليه. كنا نديرو 4. On commence par résoudre l'équation homogène. L'équation homogène كيفاش كنريزوديوها كنديرو r au carré هاهي r au carré moins 4r plus r. دونك دابا كلشي عارف كيفاش يلقى هاد l'équation caractéristique. ها هي r هي y سكون دونك كنشوفو هاد r كنشوفو ديك لو دوغري اش كيقول ليها دوغري ديال الديريفي ديال هادي فيها 2 دونك r تكون كتساوي au carré
هادي فيها 1 دونك R أس 1 هادي ما فيها والو دونك مكايناش الF R أس 0 هي 1 صافي دونك كنلقاو لي غاسين ديال هاد R ديال هاد ليكواسيون كاركتيرستيك هما 1 و3 فاش كنلقاو 1 و3 دونك دلتا كتساوي دونك دلتا راها بوزيتيف دلتا بوزيتيف دونك Y دونك لا سوليوشن هوموجين كتكتب sous forme de YH est égal à إكسبونسيال ديال الغاسين الأولى بلس بي هادي راه ماشي زيرو غير الغاسين إكسبونسيال ديال الغاسين التانية مضروبة في إكس بيان سور هادي راه ماشي زيرو دونك الغاسين الأولى شناهي هي 1 دونك فوا 1 وهنا الغاسين التانية هي 3 دونك ها هي هادي لي لقينا هنا YP est égal à A exponentielle de X plus B exponentielle 3X باينة لو second membre دونك حنا لقينا YH نمشيو ل YP كنشوفو باش نلقاو أنا YP كنشوفو داك l'équation لي عندي هي هادي دونك لقيت عندي هنايا 2x plus 1 facteur exponentielle moins x هي عبارة عن واحد البولينوم p de x fois exponentielle alpha x دونك غادي هذا هو لو بروميير كا لي عندي صافي دونك هنايا شناهي ألفا عندي هي موان 1 و بلوتو YP كتكتب sous cette forme فاش كنلقاو البروميير كا شناهو هي واحد لو Q واحد البولينوم الدوغري ديالو هو هذا هو الدوغري ديالو اللي هو 1 مضروبة في إكس أس إس فوا إكسبونونسيال ديال ألفا إكس هادي هاد الإكسبونونسيال موان إكس هادي دابا أنا باش بغيت نلقى الإس ديبون دو ألفا عندي ألفا كتساوي موان 1 كنمشي ليكواسيون كاركتيرستيك ليكواسيون كاركتيرستيك كنمشي لعندها ها هي غادي نعوض بموان 1 غندير إغ أو كاري اللي هي يعني موان 1 أو كاري هي 1 زائد 4 1 زائد 4 زائد 3 ماشي غاسين ديالها دونك بما أنها لقيناها ماشي غاسين دونك إس غتكون كتساوي عندي هي 0 يعني إكس كتساوي 1 مزيان بقات عندنا الكيو كيو فوا لإكسبونونسيال ديال موان إكس كيو الدوغري ديالو هو 1 راكم عارفين علاش حيتاش بي أصلا عندي الدوغري ديالها هي 1 صافي وكنبقى ندير ليدونتيفيكاسيون كندير أ إكس بلس بي كندير ليدونتيفيكاسيون ندير الديريفي الأولى والديريفي الثانية ونعوض في ليكواسيون هادي ونلقى الأ والبي صافي كنكملو داكشي نفس الحاجة ديال بخوميير أوردر واش واضحة؟ رحاب الدوغري د بي هو الدوغري ديال بي صافي حنا ندوزو 5 قلت مبغيتش نديرها نمشيو نشوفو الآخرين 5 راه لا ميم ميثود دو 4 6 ميم ميثود غير هو 6 واش غادي نديرو هنا عندي 6 كتساوي هادي زائد هادي هنا كندخلو واحد البرانسيب سميتو برانسيب دو سوبربوزيسيون
شنو كندير؟ شنو كيقول لك هاد الprincipe de superposition؟